السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو ديال هذا النهار، ونتمنى ان شاء الله يلقاكم باحسن الاحوال. اليوم رجعت معكم فيديو جديد، غادي نشارك معكم واحد الماسك رائع البنات في ترطيب الشعر. تيعطيك النعومه لشعرك وتيعالج لك الشعر اللي الا كان متقصف، الا كان متضرر من البرودويات، من المواد الكيماويه. تيعطيك واحد النتيجه زوينه في تنعيم وترطيب الشعر، وايضا في علاج الشعر اللي كيكون جاف وكيكون خشن، والزغبه الا كانت عندك واقفه ومشوكه، ويعني شعرك كان جاف بزاف لواحد الدرجه اللي كبيره. بهذا الماسك ان شاء الله غادي تغطيه وغادي تعالجيه، وغادي يعطيك واحد النتيجه اللي زوينه بزاف من اول استعمال. الوصفه جربتها البنات صراحه، جربتها غير مؤخرا وعطاتني نتيجه زوينه، وقلت نتقاسمها معاكم حتى نتوما ان شاء الله تجربوها. وراها زوينه البنات، صدقوني الا قلت لكم كتعطيكم واحد النتيجه اللي روعه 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 من الاستعمال الاول. خليكم معايا الزوينات ديالي حتى اخر الفيديو باش تشوفوا معايا ان شاء الله المكونات، وايضا طريقه التحضير وكيفيه استعمال هذا الماسك، لان الكيفيه ديال الاستعمال ديالو مهمه بزاف باش تنجح معاكم ان شاء الله الوصفه. وغادي ندوزو نتعرفوا على المكونات، ولكن قبل ما تنسوش الزوينات ديالي تدعموني باللايكات. اي وحده شافت الفيديو دعميني باللايكات هكا باش تشجعوني نبقى نجيب لكم وصفات اللي ناجحه ومجربه مني شخصيا واللي كتعطي نتيجه. وغادي نبداو في تحضير الماسك ديالنا. غادي نحتاجو الاول مكون اللي هو البنان البنات، البنان او الموز. ضروري تكون عندكم البنانه طايبه البنات، القشره ديالها تكون كحله هكا باش تعطيكم نتيجه. فانا حضرتها هنايا يعني مسبقا، تتمعسوها بفرشيطه، مهم حتى كتولي بحال الكريمه البنات، يعني ما كيبقاوش فيها دوك الطريفات باش ما يلصقوش لكم في شعركم. اولا دوزوها في الخلاط الكهربائي هكا باش يعني تجيكم الوصفه تجيكم كامله، تجيكم ما فيهاش يعني الطريفات باش ما تلصقش لكم في شعركم. المهم عندي بنانه طايبه البنات معستها مزيان بفرشيطه، وعندي الخميره ديال الخبز هاديه البنات اللي كتكون حبيبات، كتعطي واحد النتيجه البنات رائعه في ترطيب الشعر، وكتعطيك واحد اللمعان وكتعالج لك الجفاف ديال الشعر وخشونه الشعر. يعني الوصفه البنات هذه ديال الخميره راه كتغدي لك شعرك الا كان متقصف، ماشي غير كترطبو، راه كتعالج لك شعرك الا كان متضرر لك بزاف. ممكن ديروا عليها واحد الروشيرش هكا باش تطالعوا على الفوائد ديالها بالنسبه للشعر. عندي ايضا النشا، نشا الذره او المايزينا كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. بالنسبه للبنات الخميره انا استعملت هنا 2 معالق كبار كيف ما كتشوفوا معايا، وضفت ليهم ثلث كاس ديال الماء، يعني حضرتها من قبل هكا باش تذوب ليا وباش ملي نبغي نقدم لكم الوصفه تكون عندي واجده. والمهم بالنسبه للكميه هنا ديال المقادير او المكونات، خاص يعني ديروا على حسب طول الكثافه ديال الشعر ديالكم. الا شعرك طويل غديري 2 ديال البنانات، والا شعرك غير متوسط غديري غير وحده. بالنسبه للبنات الفوائد ديال الخميره ديال الخبز للشعر عندها بزاف ديال الفوائد، من بينها انها كترطب لينا الفروه ديال الراس ديالنا باش ما تصابش لينا بالقشره. ايضا تتقوي لنا الشعر ديالنا وكتحميه لنا من التقصف ومن التلف، لانها كتحتوي على بروتينات مختلفه اللي كتعالج لنا الشعر ديالنا. تطول الشعر، تتمنع التساقط وكتعطي الكثافه، وكترطب الشعر اللي كيكون ناشف بزاف، وكتمنع البنات ظهور الشيب، لانها تحتوي على واحد الفيتامينات من بينهم فيتامين باء، وكتحتوي على الحديد وايضا على الزنك. يعني راها زوينه، والماسك ديالها راه تيعالج الشعر اللي كيكون متضرر وكيكون مهلوك. داكشي علاش بغيت نشارك معكم هذا الماسك، ولانني جربته وعطاني نتيجه لشعري. وصافي البنات، مهم بالنسبه لكيفيه تحضير الماسك، تاخذوا الخميره اللي كتذوبوها من قبل، تاخذي واحد 2 معالق تقريبا ديال الخميره، و2 معالق يعني كبار، كتضيفي عليهم ثلث كاس ديال الماء، كتخليهم 10 دقائق حتى تذوب لك ديك الخميره، وكتضيفيها على بنانه تكون طايبه. اما كطحني هاد المكونات بجوج في الخلاط الكهربائي وكتضيفي ليهم النشا، او لا كتستعملي يعني الطريقه اللي استعملت انا، تديري واحد الفرشيطه وكتنعسي ديك البنانه وكتضيفي عليها الخميره اللي ذوبتيها في الماء، وكتخلطي مزيان، وكتضيفي عاوتاني النشا كيف ما كتشوفوا معايا تقريبا واحد الملعقه كبيره ديال النشا. وغنخلطوا المكونات مزيان حتى غتحصلي على واحد الكريم.
كيف ما غادي تشوفوا معايا بهذا الشكل البنات. كتخلطي مزيان المكونات هادو حتى كيولي عندك واحد القوام اللي منسجم مزيان وتيذوب لك النشا مع باقي المكونات. هذا الشكل البنات. هاد الماسك البنات راه زوين، كيعالج الشعر اللي كيكون متضرر بزاف، وغتلاحظوا واحد النتيجه من اول استعمال. غتستعملوا ان شاء الله هاد الماسك كي غادي ينشف لك الشعر ديالك، غتلاحظي واحد النتيجه اللي زوينه. تعطيك النعومه، ما تيخليش الزغبه يعني مشوكه وناشفه. حتى دوك الاطراف ديال الشعر اللي كيكونوا واقفين حتى هما يعني ما تيبقاوش بحال هكذاك، تيرطابوا. يعني كتلاحظي واحد التغيير الكبير في شعرك، وخصوصا الا داومتوا على هذه الوصفه. راه ما نعاودش لكم كيفاش كترجع الشعر، ستعطيه واحد اللمعان وواحد البريق وواحد النعومه اللي زوينه بزاف. هذا هو القوام البنات اللي تحصلت عليه. شوفوا معايا الوصفه كيفاش جات، كتجيك بهذا الشكل هذا، يعني ما فيها لا طريفات لا حبيبات لا حتى شي حاجه. كتجيك وصفه زوينه بزاف ومخلطه مزيان. وبالنسبه للبنات اللي غيبغيو يديروها في الخلاط كيف ما قلت لكم، غتسهلوا عليكم يعني الشغل. ديروها في الخلاط وطحنوا المكونات كاملين وصافي تحصلوا على واحد الماسك اللي مخلط مزيان. دابا البنات غادي نحتاجوا لواحد القرعه او واحد القنينه اللي تكون مغسوله مزيان وتكون نقيه كيف ما كتشوفوا معايا ديال الزاج، هي اللي غنستعملوا فيها ان شاء الله هاد الوصفه. فكيف ما قلت لكم الطريقه ديال التحضير ديال الوصفه راها مهمه بزاف، لان الطريقه ديالها كيفاش غنحضروها وكيفاش غنستعملوها هي اللي كتخلي الماسك هذا يعطي نتيجه او ما يعطيش نتيجه للشعر ديالنا. المهم غناخذ واحد القنينه كيف ما شفتوا معايا وغنوضعوا فيها الماسك ديالنا هذا البنات كيف ما كتشوفوا. بالنسبه لزيت الزيتون غادي نخليوه حتى للتالي عاد باش غتشوفوا معايا ان شاء الله كيفاش غادي نستعملوه في هذه الوصفه. المهم غناخذوا هاد الخليط هذا وغادي نديروه في هاد القنينه ديال الزاج بهذا الشكل. وانتم البنات راه كتضاعفوا الكميه ديال المكونات على حساب الطول والكثافه ديال الشعر ديالكم. كيف ما قلت لكم الا شعرك طويل ديري 2 ديال الموزات، وغادا ديري تقريبا واحد 3 المعالق كبار ديال الخميره مع نص كاس ديال الماء، وغادي تخلي الخميره حتى تذوب يعني نفس الطريقه وتستعملي ان شاء الله الماسك ديالك. دابا البنات انتم كي كتشوفوا معايا درتو في هذه القنينه هذه ديال الزاج، ودابا غادي ناخذ زيت الزيتون وغادي نوضعوه فوق هذا الماسك، يعني فوق هذا الخليط غادي نوضعوا زيت الزيتون. فهاد الوصفه ما غاديش نستعملوها مباشره على الشعر ديالنا، غادي نحضروها وغنخليوها تبات. يعني تستعمليها تحضريها في الليل وتخليها تبات حتى لا غدا عليه عاد باش غتستعمليها الشعر ديالك. راه كتعطي واحد النتيجه البنات هائله في ترطيب الشعر. وجربوها وحكموا نتوما على الوصفه، غتجربوها ان شاء الله وغتحكموا على النتيجه اللي غادي تحصلوا عليها. كطيفي تقريبا واحد 2 معالق ديال زيت الزيتون كيف ما كتشوفوا معايا غير من الفوق البنات. كتغطيو يعني داك الماسك ديالكم باش ما كيتعفنش ليكم، يعني باش كيحافظ ليكم على الماسك زيت الزيتون بهذا الشكل. البنات هانتوما كي كتشوفوا معايا يعني كتغطيو الوصفه ديالكم من الفوق بزيت الزيتون صافي. وكتغلقوا القرعه ديالكم وكتوضعوها غير في المطبخ، يعني في شي مكان مهم عادي، ممكن توضعيها في شي مكان عادي حتى لا غدا ليه عاد باش غتستعمليها على الشعر ديالك. المهم لا غدا ليها البنات تتحلوا القرعه ديالكم وكتخلطوا هاد الماسك، كتخلطوا كتلقاو المكونات تخمروا. ملي كيتخمروا كيعطيو واحد النتيجه يعني في ترطيب الشعر وفي علاج ايضا الشعر. كيعطي واحد النتيجه هاد الماسك زوينه بزاف، وان شاء الله غادي نجربوها وغتشكروني عليها. هاد الوصفه اي وحده جربتها غتشكرني عليها وغتعطيها نتيجه. صافي البنات هادشي اللي كاين. لغدالي تتوضعي الماسك على شعرك من احسن يكون نقي، يعني كتخلطي هذا الماسك يعني تيتخلط لك مع زيت الزيتون غتلقاي المكونات كلهم تختمروا يعني تضاعف الحجم ديالهم. وغتوضعي الماسك على الشعر ديالك كيف ما قلت لكم يكون نقي. تخليوه لمده ديال واحد ساعه ديال المكانه وتغسلوا الشعر ديالكم. هذا الماسك غديروه 2 مرات في الاسبوع
وغادي ان شاء الله يعجبكم بزاف بزاف، وانا متاكده لانني جربته وعطاني نتيجه زوينه. وضروري البنات تخليو هذا الماسك تخليوه يبات، يعني ضروري الوصفه تبات باش تعطيكم نتيجه، وضروري تغلقوها يعني ما تخليوهاش مفتوحه. المهم الزوينات ديالي كان هذا هو الماسك اللي بغيت نشارك معكم، اللي هو ماسك زوين للشعر. نتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم. ما تنسونيش من اللايكات ديالكم، واي وحده جرباتو ترجع عندي التعليقات تخلي لي ان شاء الله النتيجه اللي تحصلت عليها. ولهنا نكون وصلت نهايه الفيديو. شكرا لكم على المتابعه، وفي امان الله.